على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على النبي وعلى آله وصحبه بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم